السلام عليكم. معكم دكتور قادي حسنة، اخصائيه في امراض الاوعيه الدمويه الشرايين والاورده. اليوم غادي نقول لكم علاش لاحظنا بلا بزاف الناس كيتاخروا في علاج ديال الدوالي ديالهم. شاك فوا ملي كنشوف شي مريض او مريضه كيجيو يشوفونا وكنلقاوهم في واحد المرحله متقدمه، السؤال ديما اللي كنطرحه تنقول له علاش خليتي راسك وصلتي حتى لهذه المرحله كان يمكن لك تعالجهم من قبل. الجواب تقريبا 90% ديال الحالات تيكون هو انه راه كنا عارفين كاين علاج واحد هو العمليه، انا ما بغيتش ندير الافتتاح دكتوره. دونك علاش هذا الفيديو درناه اليوم؟ باش نقول لكم بلا علاج ديال الاورده راه تبدل، الدوالي بلوتو راه تبدل، راه ولينا كنقدروا نعالجوا لي فاغيس بدون جراحه، وحتى الا كانت جراحه كنديروها باللازير. دونك ملي تنقولوا لازير يعني ان الانسان كيقدر يقوم يتمشى على رجلاته سوغ بلاص، ما تيباتش في المصحه لا حتى شي حاجه، والبنج تيكون موضعي. اون بلوس دو سا كاينين بزاف التقنيات الحمد لله ديال الابر ديال التصليب بالحقن، كو سوسوا سوغيداج ايكوغرافيك ولا د لا ميكروسكليروز، اللي تيسمحوا لنا باش نعالجوا نقدروا نقولوا واحد 80% ديال الدوالي او لي فاغيس، واحد النسبه كتبقى قليله اللي كنمشيو بها الجراحه كما قلت لكم باللازير. دونك خاصنا نعرفوا بلا دابا يمكن لنا نعالجوا اي سورتو في المراحل الاولى. لا ما كنحتاجوش كاع الجراحه لا باللازير ولا بلا لازير، وكاينين واحد النصائح اللي كنعطيوهم ديجا باش كنتفاداو اننا نوصلوا المضاعفات ونتفاداو نوصلوا العلاج اللي غيكون كيف تنقولوا ثقيل ولوغ، لا بريزون شارج تكون لوغد على لو باسيون او على الطبيب ديالو. بيان سور الا مشينا شفنا الطبيب اخصائي بالطبع في الاورده والشرايين، راه غادي نقدر نتجنب نوصل لذوك المضاعفات، غادي نقدر نعالج الاورده ديالي او الدوالي باردون من الاول داكا، وما غنوصلش لهذوك المضاعفات، وغيكون حتى العلاج خفيف كيف تنقولوا في المده الزمنيه كتكون اقصر. بيان سور الا خليتهم كثروا وصلوا المضاعفات دونك العلاج غياخذ وقت اكثر. اي لو فيت اننا كنتاخروا باش نمشيو عند الطبيب ونعالجوا هذوك الاورده ديالنا او الدوالي، دونك هذا ما كيعرضنا الا انه يوليو عندنا المضاعفات، وان العلاج كيولي كياخذ مده اكثر ويكون اصعب من المراحل الاولى بيان سور اللي كيكون العلاج بسيط جدا. وفي بعض المرات كيكونوا في المراحل الاولى بالضبط، يعني كيقدر العلاج يقتصر على اننا كنعطيو غير واحد النصائح لهذاك المريض. الا كان كيوقف بزاف كنعطيو مثلا جوارب الضاغطه باش كيبقى يلبسهم، تنبقاو نشجعوه باللي يقوم بالمشي كل ساعه يدير 5 دقائق على الاقل في مكان العمل ديالو. الا ما كانش كيقوم بالرياضه او كيقوم بها ولكن ماشي بطريقه منظمه، دونك كنقولوا له خصك ضروري تلتزم وتكون فيها نظام. كنحاولوا اوسي نعاونوهم الا كان مشكل ديال السمنه او افراط في الوزن، تنقول له خصك تطيحهم. يعني كنحاولوا نوريو هذاك المريض او المريضه كيفاش يتعامل مع المرض ديالو. كنقدروا نعطيوه واحد الحبوب اللي هما مسكنات للالم، يعني كنقدروا نعطيوه بزاف النصائح ما نحتاجوش كاع علاج يعني ديال التصويب او ابر او كوكسوسو. دونك كنصح اي مريض او مريضه عنده مشكل تاع الدوالي يشوف طبيب اخصائي باش يعالجهم في المراحل الاولى وما يخليش امور تزيد تفاقم.